هلو أنا بوسي طه هعمل معاكم النهاردة أحلى وأسهل سمك بلطي مقلي ممكن تعملوه في حياتكم وبجد هيطلع معاكم خطير. لو انتوا مش بتحبوا السمك بجد جربوه بالطريقة دي وانا متأكدة ان بعد الطريقة دي مش هتبطلوا تعملوه وهتحبوه جدا. ده أحلى سمك وأحلى تتبيلة للسمك ممكن تعملوها في حياتكم، وهقول لكم كل الخطوات ان السمك يطلع معاكم بتتبيلة خطيرة ويبقى مستوي معاكم كويس جدا من جوه. ولو انتوا أول مرة تشوفوني ما تنسوش تعملولي اشتراك للقناة وتفعلوا زر الجرس علشان خاطر يوصلكم كل وصفاتي. يلا بينا نبدأ مع بعض الطريقة. بضيف راس كاملة من التوم الفريش وأضيف عليها فلفل حامي وفلفل ألوان، بنزل عليهم بنص معلقة صغيرة من الملح وربع معلقة صغيرة من الكزبرة ونص معلقة صغيرة من الكمون ورشة خفيفة من البابريكا ونص معلقة صغيرة من التوم البودر، وكمان بضيف معلقة كبيرة من الزيت وعصرة ليمونة وربع معلقة صغيرة من الخل، وبدقهم كويس جدا كده مع بعض أو ممكن تضربوهم في الكبة على حسب رغبتكم. معايا السمك البلطي بيكون حجمه متوسط ولا كبير قوي ولا صغير قوي، بجد الحجم ده بيكون طعمه خطير وطعم اللحمة بتاعته بيكون حلو جدا. بكون نقعاه قبلها كويس جدا في مية وخل وليمون ومعلقتين من الدقيق ونص معلقة صغيرة من الجنزبيل، وبنقعهم كويس جدا وبعد كده اغسلهم وبعد كده برجع انقعهم تاني في خل وليمون من غير مية واغسلهم كويس جدا واسيبهم لحد ما يصفي كل المية اللي فيه. بعد كده ببدأ افتحه كده فتحات بالشكل اللي انتوا شايفينه ده علشان خاطر ادخل كل التتبيلة فيه ويكون متطعم معايا كويس جدا. ممكن تفتحوه بالشكل ده وممكن كمان تفتحوه بالطول الشكل اللي انتوا حابينه، وبقلب السمكية كمان وكمان بفتحها كويس جدا برضو بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، بفتحها فتحتين كده. وخدوا بالكم انكم تكونوا منضفين القشرة اللي على السمك كويس جدا علشان خاطر ما يكونش فيه اي زفارة في السمك. بتبل السمك بتاعي بقى كويس جدا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، بحاول ان انا ادخل التتبيلة كويس جدا في قلب الفتحات اللي احنا عملناها في السمك عشان طعم السمك يكون متطعم معانا كويس جدا بطعم التتبيلة. وكمان بضيف التتبيلة كده معايا من جوه بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، بغرقها كده بالتتبيلة من بره ومن جوه بحيث ان هي تتبل معايا كويس جدا، ومن عند الراس كده من فوق بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. وبدخل التتبيلة كده من ناحيتين وبدخلها كده كويس جدا بصباعي بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. بتبل برضو السمكية التانية كده بنفس الطريقة، شايفين بدخل كده التتبيلة معايا كويس جدا كده في السمكية بحيث ان هي كده تتطعم كلها بالطريقة اللي انتوا شايفينها دي. الخطوات دي بتفرق معاكم جدا بجد في طعم السمك وبتخليه معاكم طعم حلو جدا زي بتاع المطاعم واحلى كمان. وخطوة مهمة جدا ان انتوا لازم تفتحوا السمك كمان بالشكل اللي احنا فتحناه كده عشان تدخلوا فيه كده التتبيلة ويكون طعمه حلو. بخلص بقى كل الكمية اللي معايا بالشكل ده وبدخله التلاجة لمدة ساعة يشرب مع بعضه كده من التتبيلة كويس جدا ويكون الطعم معانا كويس جدا علشان خاطر يكون طعمه خطير. لو انتوا مستعجلين عليه ممكن تشتغلوا فيه على طول. معايا هنا بقى شوية حلوين كده من الدقيق، بنزل عليهم ب3 معالق كبار كده من النشا ونص معلقة صغيرة من الملح، وبضيف نفس التوابل اللي احنا ضفناها في تتبيلة السمك، رشة خفيفة كده من البابريكا، نص معلقة صغيرة من الكمون وده المكون الأساسي للسمك، ونص معلقة صغيرة من التوم البودر، وبضيف عليهم 3 معالق كبار من الفيجيتار الحار، بيخلي معايا الطعم خطير وبيكون مقرمش. بمكس كل الحاجات اللي احنا ضفناها دي بقى كده كويس جدا مع بعض بالشكل ده. اول خطوة بضيف السمك بتاعي كده في قلب الدقيق وبرفع عليه الدقيق كده بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، اغطيه كويس جدا كده بالدقيق وبعد كده بضغط عليه بالطريقة اللي انتوا شايفينها دي. شايفين بضغط عليه ازاي بحيث ان الطبقة بتاعة الدقيق تمسك معايا كويس جدا كده في السمكة، وبالطريقة دي بنخليه يكون مقرمش جدا. بعد ما غطيته كويس جدا في الدقيق بنفض كده كل الزيادات الدقيق اللي عليه بالشكل ده وانزله في مية ما بيكملش بجد اقل من ثانية في المية، وبطلعه ارجعه تاني في الدقيق واكرر نفس الخطوات اللي احنا عملناها. بضيف كده الدقيق برضو عليه تاني بالشكل ده واضغط عليه بالطريقة اللي انتوا شايفينها دي. شايفين بضيف الدقيق واضغط عليه بايديا كده ازاي بالطريقة اللي انتوا شايفينها دي. عايزة اقول لكم بجد الخطوات دي بتخلي السمك معايا مقرمش جدا وبيكون زي بتاع المطاعم واحلى كمان. بنفض السمكة كويس جدا بقى كده من الدقيق بحيث ان كل الدقيق الزيادة اللي عليها ينزل معايا كده علشان خاطر ما يحرقش الزيت. في الخطوة دي بكون مسخنة بقى زيت غزير وبيكون على درجة حرارة متوسطة علشان خاطر ما يتحرقش معايا. اول ما انزله
والسمك يستوي معايا بكل سهولة وما يكونش السمك معايا لسه ني. بسيبه على نار متوسطة لمدة 4 دقايق، وبعد كده لما ياخد معايا لون من تحت ببدأ ان انا اقلبه على الجهة التانية، مش بقلبه خالص الا لما ياخد معايا لون من على الجهة الاولى علشان خاطر الطبقة اللي معايا ما تفكش. شايفين الشكل؟ هنا كنت قلبته على الجهة التانية. عايزة اقول لكم بجد شكله خطير ولونه خطير. اول ما يستوي معايا بقى بطلعه بالشكل اللي انتوا شايفينه ده واصفيه كده كويس جدا. السمك بتاعي ما كانش شارب معايا زيت خالص، فما طلعتهوش على مصفى ولا طلعته على مناديل، كان طالع معايا بالحلاوة اللي انتوا شايفينه ده ومقرمش كده وخطير. بجد لازم تجربوه بالطريقة دي، انا متأكدة لما تجربوه بالطريقة دي مش هتشتروه من بره ابدا، ومش هتبطلوا بجد تعملوه من حلاوته. ده احلى سمك ممكن تعملوه في حياتكم. سمك خطير واللون كمان بتاعه خطير وطالع معانا مقرمش جدا، والتتبيلة بتاعته خطيرة عشان دايما مع بوسي طه حلاوتها في تتبيلتها. ولو انتوا اول مرة تشوفوني ما تنسوش تعملوا لي اشتراك للقناة وتفعلوا زر الجرس علشان خاطر يوصل لكم كل وصفاتي، وما تنسوش دايما ان مع بوسي طه دايما حلاوتها في تتبيلتها.